ليتس جو خلينا نشوف مقطع بها. زبنت ساعة بغرفة شنقرة كان وشغلت أصوات جن، جتها جلطة. طيب أتوقع إنه نفس المقطع اللي سواه فرايد وزياد، أتوقع صح؟ زيد ترى الحالي ماسك الشات وأنا جوال، بس بقول لك عادي عاقلين. صورنا أول جزء من مقلب السماعة، واليوم حنصور الجزء الثاني من مقلب السماعة على شونغ وركان. والله يستر لأنضرب اليوم يعني بالمنديل بالجوال بالماوس، ما ندري صراحة اليوم بإيش راح ننضرب. كل أقدر أقول إنه تسوي لك الاشتراك وتكفون، وصلت المقطع عدد لايكات مرة ستوري، وليتس جو. الله يستر. لازم كلنا نعرف إنه صعب إن مقلب شونغ لأنه يكفط دائما، فأنا حاولت مرة وأتمنى تعجبكم محاولتي. اوكي شوف الجلسة واحد قاعد يتابع مسلسل ما هو فاضي لأمك ولا هو فاضي لأم الجن. ريل فراس شكرا لك على السب شهرين يا حبيبي، شكرا يا تاج راسي منور. شوف الجلسة، جلسة اللي يحل عن سماي، جلسة اللي انقلع يرحم امك. يا ابوي الصوت حلو، الصوت حلو ما يخليك تشيك. الكام كيف ثبتها؟ راح يناظر عند الباب يدور واحد ماسك كاميرا. ذكي يا احمد. عمال في السطح عندي بث، اقسم بالله يا عيال عندي بث والله. ما في احد سطح. دق على جاسر خليني اشوف من هو. فواز. مين فاروق؟ الو؟ صوت يا ابوي يبي يطيح على ام الجدار. العالم بيهدمنا هدم ذا والله. عطني فواز الو هلا يا اخي، في ناس بالسطح قاعدين يحفرون بالجدار. اي يحسب السطح حفر مزعج. الجني معطيها لا اله لا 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 لا. الرعب حقي والخوف طلع صوت تحفير جدار. لا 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 لا. زعلان الجني زعلان. طيب هذا برا. عطني رقم الحارس. والله سكت على الجني يا اخوان. خلاص هذا اللي برا مكيف. لا مو مكيف يا تحفير. تحفير والله انه تصفيق تحفير. والله بيهدم على الجدار والله. ها وقف صح. خلاص الله يشرك في نفسك. احمد يجلس لحاله في الغرفه يقعد يسولف كذا. ها يا ابوي يا عيال الذين مقالب. راب يا راب. والله العظيم لا اوريهم. والله انه مو بنا، والله انه ما يدخل، واللي خلقني ما يدخل. احمد طيب وين الكاميرا؟ ليه ما شفتها؟ لو بيش حتى عندي مو بشغال، قاعد طالع قبل شوي. اصلا انا اصور. السلام عليكم استاذ احمد. لعن الله ابو شكل. هنا في كم هنا دقيقة. على طول لعن والله ما استخار. استاذ دقيقة. والله ما استخار على طول عطاه. يلعن الله ابو شكلك. مو بشكلك لحاله ابوه. يا اخي هذه ابو شكلك معك. هذه حقتي بعد. لا والله لا. كيف دخلت غرفتي؟ ما يا اخي ما انا صاحب المقطع، ايش فيك؟ يا بابا ايش بك سحبت؟ ما سحبت يا اخوان، النت كان خربان والله. صاحب مقطع. كيف دخلت غرفتي والله نتكلم صادق. انت لما رحت شو اسمه ذا اتوقع انك تجيب اكل من للميز. اي من الاكل الصحي اللي تحت. دخلت علي اقسم بالله اني احسبه في البدايه صوت واحد قاعد يحفر والله العظيم بهذه السماعه، بعدين طلع صوت صفق يا ابوي. وش ذا قاعد يصفق ويحفر. ترى اسمع ترى المفروض انه صوت رعب، بس انت تتوقع انك ما شاء الله عندك الايمان عالي مره فما خفت. اي رعب الصوت نفسه اللي مشغله هذا صوت رعب. المفروض انه انه واحد معاه دريل قاعد يصفق في الجدار. ايه الجني حزين، الجني حزين والله. اللي في المقطع اللي سجل صوت الجني
هاي اكتئاب أيوه. بعد المقطع ذا جاء اكتئاب. اهلين. بس بجيب لك كرسي بالله بتكي عندك شوي يعني. خذ راحتك تعال نبرك من ساعة. كيف العيد؟ جاهز المقاطع يقولون تطلع اجازة. الأمة يا واسطة بيجلس معه عشان اذا ما خاف يورينا الوضع يخوف. والله بهرب منكم. وش الخطة؟ يا اخي انا ودي اجهز الفيديوهات للعيد اوكي. وافتك عرفت؟ اوكي. فهل شوف اول شيء هل انت عندك يعني فيديوهات ممكن تصورها؟ يب انا عندي فيديو ما احس اني احتاجك فيه صراحة. وش فيديو كذا محتوى حق ما ياخذ يمكن 10 دقائق. طيب انا العيد عندي تقريبا احتاج اني انزل فيه شوف العيد اكيد بوقف عرفت؟ اوكي. بس انا اقصد الاسبوع اللي قبل العيد ايه احتاج اني اصور فيه تقريبا او اجهز فيه يعني تقريبا 4 فيديوهات 2 3 كذا حوالي عرفت؟ ما شاء الله تبارك الله عنده خزينة. انا اتوقع عنده تقريبا 13 مقطع جاهز لكن ما يبغى ينزلهم في العيد، يبغى يصور 13 مقطع ثاني ينزلهم في العيد عشان ال 13 الثانيات ينزلهم بعد العيد، يصير المجموع 26 مقطع. لو نحسبهم كل يوم مقطع يساوي 52 يوم. والمقطع هذا اللي كان مقالب المفروض انه قصص جن صرنا نسولف فيه عن المحتوى، والجن طفش وزقت معاه متخبي تحت الكرسي يقول متى تبغاني اخرشه يرحم امك؟ هل تبغاني اخرشه ولا تبغاني اروح؟ لانه بيأذن الفجر وانا ما اطلع الصباح، ما اطلع الا بالليل. زقت معاه. بأزبن لا أستاذ محمد واحدة حتكون مأكد والله زقت تسمع زقت. ولا قاعد تهيألي؟ ايش ترى جيم؟ قاعد اسمع صوت انا ولا يتهيألي؟ شكله من المقطع. طيب اسلم معليش ما ركزت معك. وين الصوت؟ ما ادري جاء كذا سمعت صوت ما ادري بالبالة شكلي كذا هوجس. اسلم. الزبدة انت المهم الفكرة الأولى هي حيوانات عرفت؟ اوكي. من زمان ما صورنا فوت. اي فات يا ولد عرفت؟ ايش هذا؟ ايش هذا بها؟ في صوت والله في صوت. حاط يدها على الصوت حق الجوال يعني لو ركان. شيء ولا زياد ذا ولا رايد ولا ركان انت عندك وسائل مساعدة في عيونك، المفروض انك تشوف النصب على الجوال قاعد يقصر يرفع. يا شايب حبيبي ايش ذا الصوت؟ ما تكفى ايش ذا الصوت؟ والله العظيم لو راح تهاوش مع رايد. ايش هذا الصوت؟ وانت يا بهاء يرحم امك فخذك كله شعر ما نبغى نشوفه، البس سروال طويل. بهاء قاعد تسمع اللي اسمع قاعد تسمع شيء خفيف ما يا اخي شفت لما يكون في شيء ثقيل مرة يندف كذا ما ادري الزبدة. رايد روقنا. كيف اشرح له هذا قاعد الحين؟ تسمع صوت والله العظيم صوت مو طبيعي. اقسم بالله ما امزح والله من جد. احمد سمع صوت حفر، ركان ايش بيسمعه؟ ايش هذا الصوت؟ حبيبي في صوت غريبة قاعدة تطلع والله مو طبيعية والله العظيم. يدك انا بس. تدري بهاء كان بيخليها جامدة لو انه قال ما اسمع شيء. ايش هذا؟ بهاء والله العظيم فك امي. لا حبيبي ما يا زلمة ما تدخل الغرفة دقيقة والله صدق يمكن في شيء. بالله روق. هد شل بالله تكفى. في شيء روز شكرا لك على الجفت سب التو لوك، ثانك يو سو ماتش. والله صايم ادعي لك من كل قلبي ان الله يسعدك مثل ما انت قاعد تسعدنا يا اخي. شكرا. الصوت ما ادري والله جدار ولا ايش. بالله يفك امه لا يجي شيء في غرفتي. حبيبي ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايش بك؟ يا واد انت في الرياض حياتك كلها في الرياض. ايش فيها الشاشة؟ يا واد يسوق امه يا واد. في صوت شو اسمه ذا ويندوز. صوت ويندوز. الو قاعد يضغط جهازي هذا ولا ايش؟ يا اخي بهذا لا تستهبل. دخل امي يا اخي ما في شيء. سر امي. كيف؟ والله صدق يا بهاء ايش بدين امه ده؟ ايش بدين امه؟ انا سمعت ان برضو ابراهيم في مره كان خاش المقر ما شاف اشياء غريبه عرفت؟ متى ذي السالفه؟ متى ذا الكلام؟ اوه ايش يتحرك هنا؟ من متى المقر؟ ما ادري يا اخي ايش بدا؟ لا اصبر يا اخي تعرف ليش؟ اقسم بالله انهم يسوقون ابوها اغاني دق ورقص ام الزقاقه يا اخي. والله دي نقطه صراحه. والله دائما ترى اغاني يا اخي انا ترى لي يعني واضح زق مع الاغاني في الغرفه. انا عندي غرفه في البيت ترى زق وضعها والله صدق. في فتره كنت احس وراي ظل وذا وانا نايم في واحد شق يدي هنا واقسم بالله ما اقدر برب الكاميرا. شوف يعني انا رابر تخيل مو بشغل اغاني انا اصنعها.
باقي ما جاني ولا جني في الغرفه الحمد لله، يعني هم 3 وتفاهمنا انا وياهم وراحوا، لكن انه يجي يضرب يدي ما قد سواها والله. ما محترم. ما ينفع واحد اغاني دائما في المقر، ارموا الغباء. المفروض يجيني انا. والله اني اسف. يا العالم. ما ينفع واحد اغاني دائما في المقر، ارموا الغباء. دقيقة سرعة التشغيل 0.5. ارموا الغباء. شكرا العزيز للجني على صناعة المحتوى هذا، والله ما قصر. والله اني اسف. والله اني اسف. اقسم بالله يلعن ابو القهر والسماعة يا شيخ. الله يقلع. اول شيء هنا في سماعه، انا اسف اني نفسك برضو طاح. انا اسف. الله ياخذك دست الرجل. اقسم بالله. مويه كبت بالله. انا مويه سمح لك على المويه. بقول لك شيء. والله انه تشقلب، والله انه تشقلب والله. الذين كانه ورا ما راح اضحك لين تفتح بث في اليوتيوب. انا ورا مزبن. الجدار. انا مزبن. شكل فكرة سيئة اني اوقف بث اليوتيوب صح؟ لانه العالم قاعدة ترشحني، قاعدة تدعسني، جاري الدعس بالدور، قاعدين يجون التويتش يسبوني، فشكل فكرة اني ما بثيت يوتيوب سيئة. السماعه داخل اللبس ترى، تدري عشان كذا يبان في شيء. صدى او شيء زي كذا ورا الجدار. الله يخليك. طيب انت بحسب ان والله من عيوني. خلاص من البث الجاي، ابشروا، من البث الله الجاي يطلع ابشروا، نرجع عليك. نفس النظام الطبيعي ربنا حقنا. اخلص. هنا في شيء. لا هذه يخرب بيتك. اي والله فكرة سيئة. ابشروا بي. الله ياخذ الصرخه يا شيخ، الله ياخذها. والقناة طيب نشوف، دع الحياة تاخذ مجراها. عشان تطلع اجازه. خلص المقطع ممتاز، بس انا احس لو انه قللوا سوالف وزادوا عدد الاشخاص اللي يسوي فيهم المقلب، يعني مثلا بدل ما يسوي في احمد، بدل ما يسوي بس في احمد وفي راكان، لو زاد يعني مثلا العدد الاشخاص وقلل بس من السوالف، كان صار المحتوى افضل منوع اكثر، كان صار المقطع رهيب والله.